أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: فلعلك باخع نفسك على آثارهم من بعدهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث، أي القرآن، أسفا أي حزنا، وقيل غضبا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها، فإن قيل أي زينة في الحيات والعقارب والشياطين، قيل فيها زينة على معنى أنها تدل على وحدانية الله تعالى. قال مجاهد: أراد به الرجال خاصة وهم زينة الأرض، وقيل أراد بهم العلماء والصلحاء، وقيل الزينة بالنبات والأشجار والأنهار، كما قال: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت، لنبلوهم لنختبرهم أيهم أحسن عملا، أي أصلح عملا. وقيل أيهم أترك للدنيا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، فالصعيد وجه الأرض، وقيل هو التراب، جرزا يابسا أملس لا ينبت شيئا. يقال جرزت الأرض إذا أكل نباتها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. يرشد الله سبحانه نبيه صلى الله عليه وسلم أن يرفق بنفسه في دعوة المشركين حيث كان الرسول صلى الله عليه وسلم مجتهدا غاية الجهد في دعوتهم، راغبا في هدايتهم، شفقة منه صلى الله عليه وسلم عليهم ورحمة بهم، حتى إنه لا يخشى عليه الهلاك من هذا الحرص، كما قال تعالى في آية أخرى في سورة الشعراء: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. وقال جل وعلا: فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. وقال تعالى: ولا تحزن عليهم. وقال تعالى: فلا تأس على القوم الكافرين. وقوله تعالى: فلعلك باخع أي قاتل نفسك. وفي البخاري مهلك، وهو في معنى الأول، والأول لأن قاتل مروي عن مجاهد والسدي وابن جبير وابن جبير وابن عباس رضي الله عنهم. قال لبيد بن ربيعة: لعلك يوما إن فقدت مزارها على بعده يوما لنفسك باخع، يعني مهلك. وليست لعل هنا للترجي كما هو معروف من شأنها، لا في البيت ولا في الآية، فإن المعنى أن الحال التي أنت عليها قد تؤدي بك إلى الهلاك
وهذا أسلوب متبع عند العرب. والبخع في اللغة الهلاك، قل بخع الرجل نفسه بخعا وبخوعا قتلها من شدة الوجد. قال الشاعر: ألا أي هذا الباخع الوجد نفسه لشيء نحته عن يديه المقادر. وهو من بخع الأرض بالزراعة، أي جعلها ضعيفة بسبب متابعة الزراعة، كما قاله الكسائي. وذكر بعض من له عناية في اللغة أن البخع أن يبلغ الذبح أو يبلغ الذابح البخاع بالباء، وهو عرق مستبطن القفا، يعني إذا ذبح الذابح الذبيحة فبلغ آخر عروق الذبيحة فقد بخعها، يعني أهلكها. قيل هذا. وقوله على آثارهم، قال القرطبي: آثارهم جمع أثر، ويقال إثر، والمعنى على أثر توليهم وإعراضهم عنه. وقوله جل وعلا بهذا الحديث مقصود القرآن، لأن من أسماء القرآن الحديث، كما قال تعالى، كما سبق معنا في الدرس الماضي، أن القرآن له أسماء كثيرة، وكثرة الأسماء دلالة على عظم المسمى. فهنا أشار الله عز وجل إلى القرآن باسم الحديث بهذا الحديث، كما قال تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال جل وعلا في آيات أخرى: أفمن هذا الحديث تعجبون. وقوله أسف، اختلف في معنى أسف على 3 أقوال: الأول غضبا، والثاني جزعا، والثالث حزنا عليه. وقد قال بذلك بأنه حزنا مجاهد والسدي، وهو الراجح، واختاره الإمام ابن جرير الطبري. ومن هذه اللفظة قول الأعشى: أرى رجلا منكم أسيفا كأنما يضم إلى كشحيه كفا مخضبا. أسيفا يعني حزينا، كأنه مقطوع اليد، كما وصفت عائشة رضي الله عنها أباها أبا بكر الصديق رضي الله عنه، لما قال النبي صلى الله عليه وسلم في مرض موته: مروا أبا بكر أن يصلي بالناس. فقالت عائشة للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن أبا بكر رجل أسيف، تريد أنه يقرأ القرآن بحزن وخشوع فلا يسمع من خلفه. وقال منذر بن سعيد: الأسف هنا الحزن، لأنه على من لا يملك، ولا هو تحت يد الآسف. ولو كان الآسف من مقتدر على من هو في قبضته وملكه كان غضبا، كقوله تعالى: فلما آسفونا انتقمنا منه، أي أغضبونا. جاءت لفظة أسفا منصوبة لأن إعرابها مفعول لأجل أو على التمييز. ثم قال تعالى: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. في هذه الآية الكريمة وفي هاتين الآيتين الكريمتين يبين الله سبحانه حكمته من خلق الزينة على الأرض. فالله سبحانه لما خلق الأرض خلق عليها زينتها، والعلة والحكمة جلاها الله في هذه الآية بقوله: لنبلوهم أيهم أحسن عملا. فالعباد أمام هذه الزينة والابتلاء إما أن يعرضوا عن ربهم وما وعدهم به في الآخرة فيخلدوا إلى الأرض وزينتها، فتكون أعمالهم كلها للدنيا، كما قال تعالى متوعدا من قصر رغبته وإرادته
في الحياة الدنيا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. وقال تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. وقال تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وإما أن يستجيب العباد لربهم ويعرفوا أن هذه الدنيا دار ممر لا دار مقر، لا دار مقر، فيأخذوا من الدنيا ما أباحه الله لهم وما يكون عونا لهم على طاعة ربهم، كما قال تعالى: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. وهذه الحقيقة العظيمة حقيقة الابتلاء بما جعل الله على الأرض من زينة قد أشار الله إليها في آيات كثيرة، منها قوله تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وقوله تعالى: زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. وقوله تعالى: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وقوله تعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. وقوله تعالى: وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. وقوله تعالى عن قارون: وما آتاه الله من الأموال والزينة فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقوله تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقوله تعالى: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. وقوله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقوله تعالى: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقوله تعالى: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وقوله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ولولا أن الله أراد اختبار العباد وابتلاءهم بهذه الزينة
لما أودع فيها هذه الجاذبية التي تخطف بالأبصار، وقد أشار الله إلى ذلك كثيرا في كتابه كما في الآيات المتقدمة. وقد بين الرسول صلى الله عليه وسلم حقيقة هذا الابتلاء بقوله كما في صحيح مسلم عن أبي سعيد الخدري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء، وفي رواية لينظر كيف تعملون. ولما كان المشركون متعلقين أشد التعلق بزخرف الدنيا وبهجتها، وقد زينت لهم، وهم يسخرون من المؤمنين الذين لا يملكون من حطامها شيئا، كما قال تعالى: زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان من شبههم في رد الحق أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يؤت من زخارف الدنيا وكنوزها شيئا، كما حكى الله من قولهم: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها، وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. الله قادر أن يعطي النبي هذه الزينة والزخارف، لكن كان من حكمته سبحانه أن لا يعطيه، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله عز وجل كما جاء في بعض الآثار خير أن يكون ملكا رسولا أو عبدا رسولا، فأشار إليه جبريل أن تواضع، فاختار النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون عبدا رسولا. وكما سبق معنا في سورة الإسراء من قول الله تعالى: وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. بل بلغ بهؤلاء الكفار من مشركي قريش، بلغ بهم الكبر والترفع على الفقراء أن أنفوا أن يجلسوا معهم، فطلبوا من الرسول صلى الله عليه وسلم أن يبعد ضعفاء المسلمين وفقراءهم عن مجلسه ليجلسوا إليه، كما روى مسلم عن سعد بن أبي وقاص قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 6 نفر، فقال المشركون للنبي صلى الله عليه وسلم: اطرد هؤلاء عنك لا يجترئون علينا. قال: وكنت أنا وابن مسعود ورجل من هذيل وبلال ورجلان لست أسميهما. فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع، فحدث نفسه، فأنزل الله عز وجل قوله تعالى من سورة الأنعام: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وأمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم في هذه السورة الكريمة كما سيأتينا من آياتها إن شاء الله، أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يصبر نفسه مع هؤلاء الفقراء المؤمنين الصادقين وألا تعد عيناه عنهم رغبة في زينة الدنيا، فقال سبحانه: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. والنهي في آخر هذه الآية قريب الشبه من قوله تعالى: فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. وهذا المعنى هو الذي من أجله
جاءت هاتان الآيتان: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، لتتسق في السياق مع ما قبلهما من آيات. وقد أشكل على بعض المفسرين سياقهما، لكن السياق ظاهر ولله الحمد والمنة. فهاتان الآيتان جاءتا لتسلية النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين معه عندما يواجهون صلف الكفار وتعلقهم بزينة الدنيا وسخريتهم من المؤمنين. فبين الله سبحانه أن كل ما جعله من الزينة على الأرض مما يتباهى به الكفرة المشركون ويسخرون من المؤمنين حين لا يكون في أيديهم منه شيء، يبين سبحانه أن كل ذلك مصيره إلى الزوال العاجل. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. وأعظم زينة ترغبها النفوس هي المال والبنون، وهي إلى زوال وفناء، لكن الباقي الذي ينبغي أن يحرص عليه العبد والذي كتب الله أنه لا يزول وهو الإيمان به سبحانه والعمل الصالح، وهو الباقيات الصالحات، كما قال تعالى في إحدى آيات هذه السورة الكريمة: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. كما أن الآية التي سبقت هذه الآية هي في تحقير الدنيا وسرعة زوالها، تشبيها لها بالنبات الذي يعقب المطر فلا يلبث إلا قليلا حتى يزول، وهي قوله تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. فآيات هذه السورة الكريمة كثير منها في بيان حقارة الدنيا والتزهيد فيها، وأن من آتاه الله طرفا منها فليحذر أن تلهيه أو تطغيه. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. والفتية من أصحاب الكهف الذين سميت السورة بهم ونوه الله بقصتهم عقيب هاتين الآيتين في شأن زينة الدنيا، قال الله عز وجل: إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. بعدها أردف بقصة أهل الكهف فقال بعد ذلك: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. لعل في سياق قصتهم العجيبة، وقد قيل إنهم من أبناء علية القوم وأصحاب المال والزينة، كما قال الإمام الحافظ ابن كثير رحمه الله، فإنه قد ذكر غير واحد من المفسرين من السلف والخلف أنهم كانوا من أبناء ملوك الروم وسادتهم، وهم رحمهم الله ورضي عنهم قد آثروا الباقي على الفاني وآمنوا بربهم وفروا بدينهم، فاستعاضوا من القصور العالية والغرف الفسيحة والفرش الوثيرة، استعاضوا ذلك كله بكهف مظلم يفترشون فيه القاسي من الحجر ويتوسدون ما خشن من المدر، والشمس يصلاهم حرها في أول النهار وآخره، كما قال تعالى: وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. لعل في ذلك إشارة بعيدة إلى أن من آتاه الله مالا أو جاها فلا ينبغي أن يطغيه أو يلهيه عن الحق. وقد كان بعض من آمن بالرسول صلى الله عليه وسلم في مكة من الصحابة الكرام رضوان الله عليهم على حال عالية من زينة الدنيا من المال والجاه، لكنهم رضي الله عنهم آثروا الباقي على الفاني واستجابوا لربهم وصدقوا برسوله صلى الله عليه وسلم. كما يذكر من حال الصحابي الجليل مصعب بن عمير رضي الله عنه، فقد جاء في السير أنه لما حاصر المشركون النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين معه في شعب أبي طالب
أجهد مصعب بن عمير رضي الله عنه فلم يعد يقدر على المشي مع ما أصاب جسده من ضعف بعدما كان مرفها مدللا. قال سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه: كان مصعب بن عمير أترف غلام بمكة بين أبويه، فلما أصابه ما أصابنا لم يقوى على ذلك، ولقد رأيته وإن جلده ليتطاير عنه تطاير جلد الحية، ولقد رأيته يسقط فما يستطيع أن يمشي فنحمله على عواتقنا. وقال محمد بن ثابت بن شرحبيل القرشي: كان مصعب بن عمير أعظم فتيان مكة شبابا وجمالا، وكان أبواه يحبانه، وكانت أمه تكسوه أحسن ما يكون من الثياب وأرقه، وكانت أمه تكسوه أحسن ما يكون من الثياب وأرقه، وكان أعطر أهل مكة، حتى قيل أنه يعرف أنه مر بهذا الزقاق من رائحته. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكره ويقول: ما رأيت بمكة أحسن لمة، يعني شعر جميل، ولا أرق حلة، ولا أنعم نعمة من مصعب بن عمير رضي الله عنه. وقد رآه عمر بن الخطاب رضي الله عنه يوما فقال: انظروا إلى هذا الرجل الذي نور الله قلبه، لقد رأيته بين أبوين يغذوانه بأطيب الطعام والشراب، ولقد رأيت عليه حلة اشتريت بكذا وكذا، فدعاه حب الله ورسوله إلى ما ترون. وقد مضى إلى ربه رضي الله عنه وأرضاه ولم يذق من الدنيا شيئا. ففي الصحيح عن خباب بن أرت رضي الله عنه قال: هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سبيل الله نبتغي وجه الله، فوجب أجرنا على الله، فمنا من قضى ولم يأكل من أجره شيئا، منهم مصعب بن عمير رضي الله عنه قتل يوم أحد، فلم نجد ما نكفنه به إلا نمرة، كنا إذا وضعناها على رأسه خرجت رجلاه، وإذا وضعناها على رجليه خرج رأسه رضي الله عنه، وقد كان يلبس الحلل الغالية. فقال صلى الله عليه وسلم: اجعلوها مما يلي رأسه واجعلوا على رجليه شيئا من الإذخر، ومنا من أينعت ثمرته فهو يهدبها. وضرب الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى مثلا بديعا في تصوير حال الدنيا وخطر الركون إليها، فقال: إن أهل الدنيا مثلهم في غفلتهم مثل قوم ركبوا سفينة فانتهت بهم إلى جزيرة، فأمرهم الملاح بالخروج إلى قضاء الحاجة، وحذرهم المقام، وخوفهم مرور السفينة واستعجالها، فتفرقوا في نواحي الجزيرة، فقضى بعضهم حاجته وبادر إلى السفينة، فصادف المكان خاليا، فأخذ أوسع الأماكن وألينها وأوفقها لمراده، وبعضهم توقف في الجزيرة ينظر إلى أنوارها وأزهارها العجيبة وغياضها الملتفة ونغمات طيورها الطيبة وألحانها الموزونة الغريبة، وصار يلحظ من بريتها أحجارها وجواهرها ومعادنها المختلفة الألوان والأشكال الحسنة المنظر العجيبة النقوش السالبة أعين الناظرين بحسن زبرجدها وعجائب صورها، ثم تنبه لخطر فوات السفينة فرجع إليها، فلم يصادف إلا مكانا ضيقا حرجا فاستقر فيه. وبعضهم أكب على تلك الأصداف والأحجار وأعجبه حسنها، ولم تسمح نفسه بإهمالها، فاستصحب منها جملة، فلم يجد في السفينة إلا مكانا ضيقا، وزاده ما حمله من الحجارة ضيقا، وصار ثقيلا عليه ووبالا، فندم على أخذه ولم يقدر على رميه، ولم يجد مكانا لوضعه، فحمله في السفينة على عنقه وهو متأسف على أخذه وليس ينفعه التأسف. وبعضهم تولج الغياض ونسي المركب، وبعد في متفرجه ومتنزهه منه، حتى لم يبلغه نداء الملاح لاشتغاله بأكل تلك الثمار واستشمام تلك الأزهار والتفرج بين تلك الأشجار، وهو مع ذلك خائف على نفسه من السباع، وغير خال من السقطات والنكبات، ولا منفك عن شوك ينشب بثيابه، وغصن يجرح بدنه، وشوكة تدخل في رجله، وصوت هائل يفزع منه، وعوسج يخرق ثيابه ويهتك عورته ويمنعه عن الانصراف لو أراده. فلما بلغه نداء أهل السفينة انصرف مثقلا بما معه، ولم يجد في المركب موضعا،
فبقي في الشط حتى مات جوعا، وبعضهم لم يبلغه النداء، وسارت السفينة فمنهم من افترسته السباع، ومنهم من تاه فهام على وجهه حتى هلك، ومنهم من مات في الأوحال، ومنهم من نهشته الحيات فتفرقوا كالجيف المنتنة. وأما من وصل إلى المركب بثقل ما أخذه من الأزهار والأحجار فقد استرقته وشغله الحزن بحفظها والخوف من فوتها، وقد ضيقت عليه مكانه، فلم يلبث أن ذبلت تلك الأزهار وكمدت تلك الألوان والأحجار، فظهر نتن رائحتها، فصارت مع كونها مضيقة عليه مؤذية له بنتنها وحشتها، فلم يجد حيلة إلا أن ألقاها في البحر هربا منها، وقد آثر فيها ما أكل منها، فلم ينتهي إلى الوطن إلا بعد أن ظهرت عليه الأسقام بتلك الروائح، فبلغ سقيما مدنفا. ومن رجع قريبا ما فاته إلا سعة المحل، فتأذى بضيق المكان مدة، ولكن لما وصل إلى الوطن استراح. ومن رجع أولا وجد المكان الأوسع ووصل إلى الوطن سالما، فهذا مثال أهل الدنيا في اشتغالهم بحظوظهم العاجلة، ونسيانهم موردهم ومصدرهم، وغفلتهم عن عاقبة أمورهم. وما أقبح من يزعم أنه بصير عاقل أن تغره أحجار الأرض، وهي الذهب والفضة وهشيم النبت، وهي زينة الدنيا، وشيء من ذلك لا يصحبه عند الموت، بل يصير كلا ووبالا عليه، وهو في الحال شاغل له بالحزن والخوف عليه. وهذه حال الخلق كلهم إلا من عصمه الله عز وجل. وهذا مثال بديع أبدع فيه الإمام ابن القيم رحمه الله. وقوله جل وعلا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها، اختلف المفسرون في هذا المجعول، فقال بعضهم أراد به كل الناس فهم زينة الأرض، وقيل بل الرجال خاصة، وقيل المقصود العلماء، وقيل النبات والأشجار، وقيل هو عام في كل ما على الأرض. وهذا القول الأخير هو أضعف الأقوال، إذ ليس كل ما على الأرض هو زينة لها، فالأرض فيها الخرب والنتن والزبل، وهو غير مراد قطعا، بل المراد كل ما يصلح أن يكون زينة لها ولأهلها من زخارف الدنيا وما يستحسن منها. ومن العجيب ما أورده بعضهم كما أورد الإمام البغوي رحمه الله إرادا عجيبا في قوله فإن قيل أي زينة في الحيات والعقارب والشياطين، فهذا الإراد ضعيف، لأن المقصود ما يصلح أن يكون زينة لها ولأهلها، وهو الراجح من الأقوال، فخرج كل ما لا يصلح أن يكون كذلك، والله أعلم. وقوله في هذه الآية الكريمة لنبلوهم أيهم أحسن عملا، أي لنختبرهم ونمتحنهم، فهذه الدار جعلها الله دار امتحان واختبار، ليس للعمل فحسب، بل ابتلاء وامتحان ليفوز وينجو من يجتهد في تحسين عمله، إذ أن الإحسان من مراتب الدين العالية، كما بينه الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل عليه السلام بقوله لما سأله عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك، نسأل الله يجعلنا من المحسنين. وقد أشار الله إلى الابتلاء والامتحان ليظهر ويتميز المحسنون في أعمالهم عن غيرهم، وذكر ذلك في آيات أخر كما في قوله تعالى تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال تعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال سفيان الثوري رحمه الله أحسنهم عملا أي أزهدهم فيها في الدنيا. وقال أبو عاصم العسقلاني أحسنهم عملا أتركهم لها، أتركهم للدنيا في هذا السياق. وكأن بعض العلماء قد وضع ضابطا حسنا لمن أفاء الله عليه من الدنيا، فقال أحسن العمل من أخذ بحق، يعني أخذ الدنيا بحق وأنفق في حق مع الإيمان وأداء الفرائض واجتناب المحارم والإكثار من المندوب إليه، وهو المقصود الصدقات والإحسان إلى الناس. وقوله عز وجل
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، يخبر الله سبحانه وتعالى عن سنته الثابتة في هذه الزينة التي يخلقها الله عز وجل في الأرض، أن مآلها إلى الخراب والزوال، حتى كأن لم تكن وجدت، حتى كأن لم تكن وجدت من قبل، كما قال تعالى: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. هذه حالة الأرض العامرة بالزينة، ولا بد لها من هذا في الدنيا جزءا جزءا. فكم عمر البشر في هذه الأرض على مر العصور والأزمان من عمارات، وبنوا من حضارات سادت ثم بادت. فيا عجبا كيف يطغى الإنسان، ولو بقيت لغيره ما وصلت إليه، كما قال تعالى: أولم يهدي للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وأصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. وكما قال تعالى عن فرعون وقومه: كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. ثم إذا قضى الله بالقيامة جعلها كلها بلقعا قاعا صفصفا، كما قال تعالى: ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وقوله صعيدا، قال قتادة: الصعيد الأرض التي ليس فيها شجر ولا نبات، والصعيد وجه الأرض. وفي اللسان عن الليث يقال للحديقة إذا خربت وذهب شجرها قد صارت صعيدا، أي أرضا مستوية لا شجر فيها. قال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، يقول يهلك كل شيء عليها ويبيد. وقال مجاهد: صعيدا جرزا أي بلقعا. وقال محمد بن إسحاق: وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا، يعني الأرض، يعني أن ما عليها لفان وبائد، وإن المرجع لا إلى الله، فلا تأس ولا يحزنك ما تسمع وترى. وقوله جرزا، قال كسائي: جرزت الأرض تجرز أو تجرز، وجرزها القوم يجرزونها إذا أكلوا كل ما جاء فيها من النبات والزرع فهي مجروزة. وجرزها الجراد، الأرض جرزها الجراد والشاء والإبل إذا أكلت ما عليها. وسيف جراز إذا كان مستأصلا، وامرأة جروز إذا كانت أكول. قال الشاعر: إن العجوز خبة جروزة تأكل كل ليلة قفيزة. فالأرض الجرز التي ليس فيها شيء، كما قال تعالى ممتنا على عباده بالمطر ينزله على الأرض القاحلة التي لا نبت فيها فيخرج منها النبات مما يأكل الناس والأنعام. فقال جل وعلا: ولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز، يعني لا نبت فيها، فنخرج بها زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ونقف على قوله تعالى: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.